انا وقت كنت بالغربة كنت اقضيها بالبكي. اليوم تحقق حلمنا. صار لي 40 سنة ما رجعت على لبنان، على بلدي، بس كل يوم احلم نهار برجع، وهالنهار اليوم على المناسبة عزيمة، ابني راح يتجوز هون بجبيل. يا الله كتر خيرك. في ناس كتير بتسافر، بتترك لبنان، بتتغرب، الظروف بتجبرها تضلها بعيدة، بس إلا ما يرجع الحلم يتحقق ويزوروا لبنان. اليوم تحقق حلمنا. اليوم تحقق. كتر خير الله. يعني بس غطيت الطيارة وصلنا على، رجعنا على بلدنا. ما قدرت وقفت لاطلع من الطيارة قد ما كنت عم ببكي. هذا بلدي، هذا صار في مدي بحياتي انه كمان حلمت انه كان في لبنان، وحلمت انه كنت وليد حالي، انه مش حقيقي، ما رواق انه مش حقيقي، انه it was a dream. صح.